قناة لوكس عدنان تقدم لكم ديوان الشيخ عبد الرحمن المجدوب بصوت عدنان. نوصيك يا حارة القديح، بالك من دخانها لا يعميك، لا تخلي المرأة المعفونة تتلاقى هي والزمان عليك. يا شاغل دماغ نصرف من دخانها لا يعميك، بالك من المرأة المعفونة تتلاقى هي والزمان عليك. فعل الشر مقبوض وفعل الخير سالك، بالك بالك بدراهمك جبتها لك. يا قايل العار كيفاش يحلى كلامك، تمرد لعد زار وتفكر الناس عارك. نوصيك يا واكل الخوخ من العشرة رد بالك، في النهار تظل منفوخ وبالليل تبات مهلوك. حبيبك حبه والشر اللي بينكم خفيه، إلا حبك حبه كتر وإلا تركك لا تسال عليه. الصاحب لا تلاعبه والشاعر لا تفوت عليه، اللي حبك حبه كتر واللي باعك لا تشريه. اشترك معنا في القناة ودير لايك بالرجل.